احنا النهاردة هنتكلم عن مجال الديتا اناليتكس وهنشرح مجموعة من الترمينولوجيز اللي انتشرت في الفيلد ده. بعد كده هنتكلم عن اهم الجوب بروفايلز اللي موجودة في الماركت سواء في مصر او بره مصر، ايه السكيلز اللي محتاجها لكل جوب بروفايل، وهل في باك جراوند معينة او كلية معينة مطلوبة عشان تبدأ. الديتا اناليتكس هي ازاي تقدر تحلل البيانات وتطلع منها باترنز ومعلومات مفيدة تساعد بيها الديسيجن ميكرز ان هم ياخدوا قرار، زي مثلا ان انت تقدر تتنبأ بمبيعاتك في الفترة الجاية، او تحسن بيها سيرفيس معينة انت بتقدمها، او تقيم بيها مدى نجاح او فشل كوميرشال كامبين انت عملتها. طبعا الديتا اناليتكس مجال واسع جدا، فخلينا نبدأ بالمصطلحات الأساسية اللي فيه. اول واشهر مصطلح هو الديتا ساينس. الديتا ساينس عبارة عن مجموعة من العلوم المتداخلة زي الستاتستكس والماشين ليرنينج والاوبريشنز ريسيرش والاوبتمايزيشن اللي بتستخدم لحل مشكلة. تقدر عن طريق الديتا ساينس انك تعمل اوبتمايزيشن للكوست او تعمل اوبتمايزيشن لبروسيس معينه. تقدر كمان عن طريق الديتا ساينس انك تكتشف احتياج لمنتج او خدمه معينه عند العملاء بتوعك وبناء عليه تعمل برودكت بروبوزيشن جديد. ممكن كمان تستخدمه في انك تعمل بريدكشن لمبيعاتك، او حتى تستخدمه في انك تعرف مين العملاء اللي عندهم احتماليه كبيره ان هم يمشوا من عندك وتبتدي تعمل لهم كاستمايز تارجتنج. في ترمينولوجي تاني اسمه البيج داتا. زي ما هو واضح من اسمه، البيج داتا هي بيانات، ولكن هي بيانات ليها مواصفات معينة. بيانات ممكن يكون مثلا حجمها كبير قوي، كبير يعني بالزيتا بايتس اوف داتا، والزيتا بايتس دي هي وحدة قياس زي الجيجا بايتس بالظبط، ولكن هي أكبر بكتير. عشان نبسطها نقدر نقول إن 1 زيتا بايت يعادل حوالي 250 مليار DVD. فطبعا تخيلوا بيانات بالحجم ده ممكن نتعامل معاها ازاي. تاني حاجة بتميز البيج داتا هي إنها بيانات شكلها مختلف، يعني مش زي البيانات اللي احنا متعودين عليها اللي هي بيانات عملاء أو products، إنما بيانات عبارة عن صور، فيديوز، بيانات جاية من سنسورز أو من السوشيال ميديا مثلا. تالت حاجة هي إن الريت اوف جنريشن بتاع البيج داتا بيكون سريع، وكمان بتحتاج سرعة عالية في البروسيسنج عشان تساعدك تاخد القرار الصح في الوقت الصح. آخر ترمينولوجي هنتكلم عنه هو هدوب. زي ما قلنا إنه البيج داتا هي بيانات حجمها كبير قوي ومختلفة عن البيانات اللي احنا متعودين عليها، عشان كده ما نقدرش نحللها بالتولز التقليدية اللي بنستخدمها عندنا في الشركة زي إكسل أو أي أدفانس تولز تانية. وبالتالي ظهر النيد لتول جديدة تقدر تعمل هاندلينج للبيج داتا، عشان كده عملوا هدوب اللي هو بلاتفورم بيقدر يخزن ويبروسس البيج داتا. طيب ايه المميز في هدوب يقدر يخليه يتعامل مع البيج داتا؟ زمان جريس هوبر، ودي واحدة من البايونيرز في الكمبيوتر بروجرامينج وتعتبر الجود ماذر بتاعة الكمبيوتر ساينس، قالت When one ox couldn't do the job, they didn't try to grow a larger ox. Instead, they add more oxen. وبنفس المعنى إننا لما نحتاج computing power أعلى عشان حجم الداتا كبر مثلا أو النيتشر بتاعتها اختلفت، مش المفروض إن احنا نفضل نكبر في السبيكس بتاعة الكمبيوتر، ولكن لازم نعمل systems of computers and operate them in parallel. وده بالظبط اللي هدوب بيعمله، انه بيشتغل على كلاستر اوف كمبيوترز بيخزن الداتا ويعمل لها بروسيسنج عن طريق الديستريبيوتد بروسيسنج، وده اللي بيخليه يقدر يهندل الكم الكبير ده من الداتا، انه يقسمها ويرنت ان بارالل على كذا جهاز. طيب احنا كده عرفنا يعني ايه داتا ساينس، يعني ايه بيج داتا والهدوب وايه الفرق بينهم. طبعا مجال زي ده بيديك اكسس على كم كبير من البيانات ويساعدك انك تاخد القرار الصح based on data، خصوصا ان الاحصائيات بتقول ان الداتا اللي موجودة عند كل الشركات في العالم تمثل فقط 10% من البيانات اللي موجودة في العالم، وان 90% اللي فاضلة هي كلها data generated من سوشيال ميديا او sensors او other sources of data. فلك أن تتخيل بقى هو إزاي أصبح تجميع الداتا دي وتحليلها كي فيلد في أي شركة، وده اللي خلى كل الشركات حاليا بتعمل عندها Data Analytics Unit. الداتا Analytics هو واحد من التوب ترندز اللي بقاله سنين وهيفضل مكمل for decades. بعد ما عرفت قد إيه المجال ده مهم والعالم كله رايح له، أنت أكيد دلوقتي بتسأل نفسك أنا ممكن إزاي أشتغل في المجال ده؟ هو في كذا جوب بروفايل في الماركت انت ممكن تشتغلهم، احيانا بيختلفوا شويه في المسميات ولكن الرول بتكون تقريبا واحده. اول بروفايل هو الداتا ساينتست، وده اللي هارفارد بزنس ريفيو قالت عليه في 2012 انه the sexiest job of the 21st century.
الداتا ساينتست هو البروبلم سولفر، هو المسؤول عن الاند تو اند بروسيس من اول انه البيزنس ستيك هولدر يجيله بمشكله لحد ما يكوميونيكيت معاه الريزلتس بتاعته اللي يقدر عن طريقها الستيك هولدر يحل المشكله دي او ياخد القرار المناسب. بيعمل ايه الداتا ساينتست؟ بيعمل فريمنج للمشكله ويحدد الجنرال فريم ورك لحل المشكله وايه هي المودلز المقترحه. بيعمل كمان data exploration و cleansing ويبني المودلز بتاعته سواء كانت statistical models أو machine learning models، وبعدين بيكوميونيكيت الفايندينجز بتاعته مع البيزنس بطريقة سهلة ومبسطة. طيب ايه هي السكيلز اللي الداتا ساينتست محتاجها؟ الداتا ساينتست محتاج يكون عنده very strong statistics و mathematics knowledge، محتاج يكون عارف machine learning، query language زي ال SQL و scripting language زي R أو Python. محتاج كمان يكون عارف Hadoop و Spark technologies. ده من الناحية التكنيكال. أما من ناحية البيرسونال سكيلز فمحتاج يكون عنده very good communication و presentation skills لأنه هيتعامل مع stakeholders كتير و senior management. curiosity و problem solving عشان يقدر يعمل exploration في الداتا و analysis. visualization و storytelling عشان يعرف يكوميونيكيت الفايندينجز بتاعته مع non-technical audience. أما بالنسبة للباك جراوند فمحتاج يكون تخصصه هندسة أو computer science أو statistics أو information systems، ودايما الماسترز في المجال ده بتكون إضافة كويسة. تاني job profile هنتكلم عنه هو الداتا analyst أو بعض الشركات بتسميه customer insights analyst، وده بيidentiفاي وanalyze الترندز أو الباترنز اللي موجودة في الداتا ويستخدم الداتا analysis والstatistical methods عشان يقدر يعمل good understanding للcustomer base وبالتالي يقدر يساعد الstakeholders إن هم ياخدوا strategic business decisions. ممكن كمان يعمل campaign assessment فيقدر يعرف مثلا هل الكامبين دي كانت effective ولا لأ وليه، وحاجات تانية كتير. طيب ايه السكيلز اللي الداتا اناليست محتاجها؟ الداتا اناليست محتاج بشكل عام less technical profile عن الداتا ساينتست، لكن برضه بيكون محتاج مجموعة من السكيلز المهمة زي الستاتستكس والماثماتكس، بيكون محتاج strong Excel skills ويفضل يكون عارف SQL أو R عشان يقدر يهندل البيانات لو كان حجمها كبير. محتاج كمان يكون عنده strong analytical skills و eye for details عشان يقدر يسبوت الباترنز والترندز اللي موجودة في الداتا. وطبعا محتاج برضو يكون عنده very good communication و presentation skills لأنه هيتعامل مع business stakeholders كتير. تاني حاجة critical thinking عشان يقدر يعمل exploration في الداتا و analysis، visualization و storytelling skills عشان يعرف يcommunicate الريزلتس بتاعته مع non-technical audience. أما بالنسبة للباك جراوند فممكن يكون خريج economics أو هندسة أو computer science. بعد كده في الداتا موديلر والداتا انجينير، ودول بيشتغلوا في الباك اند بتاعة الداتا ويرهاوس. قبل ما اتكلم عن 2 job profiles دول هشرح سريعا كده الداتا ويرهاوس عشان اللي ما عندوش خلفية يقدر يتخيل معانا. دلوقتي اي شركة بيكون عندها الاوبريشنال سيستم اللي بتشغل بيه البيزنس بتاعها. لو مثلا هايبر ماركت فالسيستم ده ممكن يكون السيستم اللي بتبيع من خلاله البرودكتس. لو بنك فممكن يكون عندهم سيستم بتشوف من خلاله أرصدة العملاء وتعمل لهم الترانزاكشنز بتاعتهم، وسيستم تاني للكريدت كاردز وسيستم للكول سنتر وهكذا. الاوبريشنال سيستمز دي ما بتكونش متصله ببعض، وبالتالي لو الديسيجن ميكرز حب انه يتابع البيزنس بتاعه مش معقول ان هو هيفتح سيستم يبص عليه، عشان هو بيكون عايز يشوف كل التقارير مجمعه في مكان واحد. وهنا بيجي دور الداتا ويرهاوس. الداتا ويرهاوس بيخزن البيانات اللي موجوده في كل الاوبريشنال سيستمز في مكان واحد عن طريق بروسيس اسمها ال ETL Extract Transform and Load. البروسيس دي بتشيل الداتا من السورس سيستمز او بتسحب الداتا من السورس سيستمز وتحطها في الداتا ويرهاوس. مش بس كده، ده كمان بيحتفظ بالهيستوري لمده طويله عشان لما الداتا اناليست او الداتا ساينتست يجوا يعملوا اناليسيس يقدروا يطلعوا الترندز والانسايتس اللي موجوده في الداتا ويشوفوا الفول بيكتشر. طيب مين اللي بيبني الداتا ويرهاوس ده؟ الداتا موديلر او بعض الشركات بتسميه الداتا اركيتكت والداتا انجينير، هم دول اللي بيبنوا الداتا ويرهاوس. الفرق بينهم كده هاي ليفل، نقدر نقول انه الموديلر هو اللي بيديزاين الداتا ويرهاوس ويحدد الاركيتكتشر بتاعه عامل ازاي، اما الانجينير فهو اللي بيقوم بعمليه الاي تي ال ويحدد السورس سيستمز اللي هيسحب منها الداتا وينقلها. الاثنين دول محتاجين تقريبا سكيلز متشابهه، ولكن نقدر نقول ان الموديلر بيكون محتاج اكسبيرينس اعلى وسترونج داتابيس ديزاين سكيلز، اما الانجينير فهو بيحتاج اكتر scripting و programming skills. الاثنين بيكونوا محتاجين حد عنده strong technical profile ويعرف SQL و programming scripting database design ETL. وطبعا بالنسبة للباك جراوند فيفضل تكون هندسة أو computer science.
زي ما قلنا انه الداتا وير هاوس بيسحب الداتا من الاوبريشنال سيستمز، ودي بيكون فيها البيانات بتاعه الشركه. ولكن مع تطور التكنولوجي والسمارت فونز والسوشيال ميديا اصبحت البيانات اللي جنريتد من السورسز دي مهمه قوي ولا يمكن تجاهلها. فبقت الشركه محتاجه مثلا تبص مش بس على البرودكتس بتاعتها، لا كمان محتاجه تبص على اراء العملاء فيها ومدى نجاح او فشل البرودكتس بتاعتها وهكذا. فظهر النيد ان الشركه تعمل اناليسز للبيانات دي اللي هي البيج داتا مع البيانات العاديه بتاعتها. وده معناه ان لازم البيج داتا والداتا اللي موجوده في الداتا وير هاوس الاثنين يبقوا في مكان واحد عشان نقدر نحقق ال 360 degree view. طبعا الداتا وير هاوس زيه زي اي داتا بيز عاديه ما بيشيلش بيج داتا، فبدات الشركات تعمل هدوب كلاستر او بيسموه الداتا ليك، يحطوا فيه الداتا اللي جايه من الداتا وير هاوس زائد البيج داتا اللي طالعه من السوشيال ميديا او اي سورس تاني. طيب مين اللي بيبني الداتا ليك دي؟ ده اخر جوب بروفايل معانا، هو البيج داتا انجينير، وده اللي بيبني الداتا ليك ويجهزها عشان الاناليست والساينتست يشتغلوا عليها. وبالتالي هو بيحتاج نفس السكيلز والباك جراوند بتاعه الداتا انجينير اللي هي بروجرامينج واي تي ال واس كيو ال، زائد طبعا سترونج هادوب وسبارك نوليدج وهادوب تكنولوجي ستاك نوليدج ان جنرال. يبقى كده كملخص سريع، الداتا موديلر بيديزاين الداتا وير هاوس، الداتا انجينير بيبني الداتا وير هاوس ويعمل الاي تي ال، البيج داتا انجينير بيديفلوب الاي تي الز اللي بتنقل الداتا من الداتا وير هاوس والسوشيال ميديا او اذر بيج داتا سورسز للداتا ليك، وكمان بيديفلوب بعض البيج داتا ابلكيشنز. الداتا اناليست بيعمل اندرستاندينج واناليسيز ويطلع باترنز وترندز من الداتا. اما الداتا ساينتست فهو اللي بيبني الستاتستيكال والماشين ليرنينج مودلز عشان يعمل بيهم بريدكشن او اوبتمايزيشن او بروبلم سولفينج ان جنرال. وبكده نكون لخصنا البيسك ترمينولوجيز في مجال الداتا اناليتكس ومعظم الجوب بروفايلز اللي موجوده في الماركت.